صباح الخير، صباح السعادة، صباح المحبة، صباح اللياقة، صباح الرشاقة، صباح الطاقة الإيجابية. حبايب قلبي، فدوى لقلبكم. اليوم شنو النظام؟ اللي مأيس من حياته من الوزن مالته، انطيك شغله مدة اسبوع يوميا الصبح تسويها، هاي الاسبوع تنزل 5 كيلوات والسمنة الخبيثة تروح منك. شغله مضمونة، بس يوميا يعني اليوم تتريق، ثاني يوم ريوقك شنو؟ مو حلقوم، ريوقك شنو؟ باذنجان شوي، باذنجان شوي يطوي كرشك طوي، طماطم وهذا الخس وياه، ونعمه من الله، ونقول الحمد لله والشكر، ومن زرعنا ننزل وزننا. اخواني خواتي، هاي الطريقة الباذنجان الشوي تشوفونه يوميا الصبح تتريق تسويها كأنه حلقوم، هذا الحلقوم نفس الحلقوم باذنجان شوي. هاي شو تسوي؟ اسبوع 5 كيلوات، 3 كيلوات او كيلوين، بس شو تسوي؟ حتى تقضي لك على القولون، تشد جسمك، ما تخلي ترهلات، ما تخلي تشققات. يا اخواني يا اخواتي، اسال مجرب ولا تسال حكيم. صباح الخير، نورتونا بالبيتنجان، شوفوه ما راح تعرفوه، كلش طيب، واستمروا ووياي ووياكم ننزل وزنكم.